السلام عليكم اخواني اخواتي. انا اليوم دايرة لكم الفريت وداك الشيء اللي كيبغوا الدراري، ودايره جالسة في la cour مبرده ليا مع راسي، ما كاينه الحرارة وخفاف. فندير معكم هادشي وقلت انا غنجمع معكم، ماشي نديرهاش ليهم الطبخ، ولكن انا كاع داك كنطيب كما كيقول واحد المثل، حزه وزيارة. نقلي بطاطا بحال هكا. هذا لادام مقرد صغير، فيه البصله، فيه الربيع، فيه كركم، فيه تومة غبرة، فيه ملحة، يتخلط بحال هكا. وهذه الكفتة حتى هي فيها نفس التوابل. المهم انا بغيت ندوي على واحد الموضوع. هذه حتى هي مطيشه غادي نقلوها ان شاء الله. المهم انا هادشي اكل مقلي وصافي. بغيت انا ندوي مع هذيك البنت مسكينة اللي تزوجت ما دوزت حتى يومين، الزواج ديالها ما دوزتش فيه حتى يومين ولا 3 ايام. بنيتي انا في عمري 22 عام 23 عام بقاتني والده 3. يعني انا كنت كنقول يا ربي كون كان عندي داك العقل ديال دابا يكون عندي في 22 عام. يعني واخا كنت مجوجه وكنت والده، دوزت محنة ودوزت العذاب مع العديزه، مع الويسات، مع الناس، مع الراجل حتى هو كان، ولكن هو كان مزيان، غير هو كان شوية كان تيشرب، كان كيكمي، كاين فيه عيوب. وانا كنت صغيرة في السن، عندي 16 عام، ماشي حتى كبيرة، 16 عام. كنت صبرت صابره على اي حاجة، شي موضوع صابره. ولكن نتوما اش وليتو كديروا؟ نتوما كتزوجوا من السوشيال ميديا. السوشيال ميديا راه ما يمكنش انت عارفه ما كيدير دغيا، كيدير معاك ال live، عارفه كيدير، حافظه. وبنادم بنادم غنقول لكم واحد الكلمة، surtout الا كان شي واحد كينصح كينصحك ولا شي حاجة دار معاك الخير صنتي ليه. اذا كان شي واحد كينصحك راه مزيانه النصيحة. داك بنادم كيكون دخل في الميديا راه واخا يكون كاع كيما قلتي تيحسدك، راه ما يمكنش يحسدك على واحد هما ما كيعرفوش، كل ما كانوا عارفينه، حيت هو اكبر منك في السن اولا وعنده ماضي، وانتي بنيتي يلاه باقي يلاه قلتي بسم الله في الدنيا، وعطاك الله واحد النعمة لا ما عطاهاش شي وحدين. هذاك السوشيال ميديا طلعت ليك ولا داك التيك توك طلع ليك بديك الضحكة ديالك البريئة، كلشي الناس حبتك. اما حنا راه 5 سنين حنا في السوشيال ميديا، والله العظيم الا 5 سنين، ودايره اليوتيوب ودايره كلشي، ما كيطلع حتى حاجة، ما كتطلع. هذاك الشيء كيكون حتى هو غير سبحان الله المكاتب. انا ما كندويش على انا حسدتك ولا حسدت شي واحد اللي طلع ولا، ولكن انا غير بغيت نهضر معاك نقول لك انا عطاك الله واحد النعمة وداركم على قد الحال، ما في حالهمش كما كنتي كتقولي انت. وانت كنتي كتقراي كتكافحي كتقراي باش كتعجبينا بالمكافحه ديالك. انت هازه خرجت تسخري، انت هازه بوطه، انت راكب على بهيمة، انت زعما يعني كنتي المغربية الاصيلة اللي كتعيش. كنتي واحد البنت سبحان الله العظيم، وباقا حتى دابا باقا ظريفة ومزيانه وباقا كلشي وباقا حنينه. كنشوفك راكي عم عند حتى الزهرة كيلعب دور. وهذاك جا قال لك بغيت نتزوجك، ما دوزتيش حتى عام، ما دوزتيش حتى 6 شهور، ما دوزتيش، ما عرفتيش كي داير، ما سولتيش عليه، ما عارفاش. هو كيقول لك انا في اوروبا ما يمكنش. مازال كون كان في المغرب وكان في اوروبا غادي تسولي على عائلته، غتسولي على فاميلته، غتسولي على هادي على هادي، ما غتنوضيش تطيحي على وجهك. هذا هو الزواج ديال السوشيال ميديا، كيتزوجوا تركيين كيتكرفصوا، كيديها كيدوز على الدكاكه. كتزوجي مغربي واخا تا هو من السوشيال ميديا تا هو نفس المشكل، لان انا ما كتعرفي اشنو تحت من راسو. هذا راه ماشي زواج. على ما كاينش بنادم، ما كاينش زواج في المغرب، ما كاينش زواج في الولاد، كاين ولاد الناس بغا يتزوجوا. وانت سبحان الله العظيم بديتي بالخير وبديتي لاباس عليك وتدخلك فلوس. حنا ما حسدناك بالله، حسد شي واحد الله عمر يزيدك اكثر من داكشي اللي عندك، وتشهرتي احسن شهره. علاش ما ديريش تي؟ علاش ما تجيكش نقلب ونخدم ونكافح وندير نعاون كيما قلتي نعاون دارنا ونشري لهم كاع الدار ونشري لهم هادي. ونجي نتزوج كاع شي ولد الناس، واخا يكون من المغرب، يكون مثلا خدام ولا يكون عنده قد الحال، ونكون نعرفو ونعرف والديه ونعرف عائلته، واخا كيخرج عوج ولا يخرج كلشي، عندك اللي يدافع عليك، عندك عائلته تدافع عليك، عندك تاع عائلتك يقدوا عليه، ماشي غير يشدوا واحد هو كاين في الخارج غادي كيديروا ليه. دا الا بغيتي تدعيه اش ها انت دعيتيه كاع غتشد ليك، ها هو خارج دابا كيضرب فيك، كيضرب لك في سمعتك، ها وانت كنتي وحنا عارفينك اللي مزيان مزيان، معروفة بنت مزيانه ودرويشه ونيه وحده وعائلة محترمه، عارفناكش خايبة، ولكن انت اللي باش خسرتيها مشيتي تزوجتي، واخا يكون يصيفط لي انا كاع الفلوس، واخا يكون صيفط لي انا السبوعه والضبوعه، باش انا واحد ما كنعرفوش، هذاك هو العريف، تعرفتي عليه دغيا، انت في بلاد الغربة وهو في بلاد الغربة، كدرتي تعرفتي عليه، عايشه معاه في المغرب، ها الغلط اللي كتوقعوا فيه. انت دابا انت تعلمي، انت اللي غتمرضي نفسيا، ما هذاك موالف مثلا، موالف يقدر يكون موالف يديرها مع العيالات وموالف يديرها مع البنات، لان هو كبار منك مدردح، عنده مثلا 30 ولا عنده 34 ولا 35 ولا حتى 36 ولا حتى 40، مدردح. انت راه يلاه قلتي بسم الله 22 عام، باش غتعقدي انت تعرفي. انت الا بغيتي تزوجي زوجي واحد عندك فيتك بس عنده 26 عام، ما كيكونش مدردح، ولا واصل حتى ل 29 عام ماشي مشكل. ما تزوجيش واحد كبار منك وبرا وعارف وكيقول لك عندي شركات وعندي هادي وعندي هادي، اش غتشدي؟ تشدي البرق؟ وهو كيما كيقول لك هو مخلي ولده، خرجت ليه المراة الاولى، وانت كاع قالوا لك الناس العيوب، ولكن انت ما بغيتيش تصنتي العيوب. انا قسما بالله انا كاع ما بغيت نخرج نهضر هاد الهضرة بحال هكا، ولكن بقيتي فيا، الفيديوهات كيطلعوا ليا وكنا معاونينك، راه كنا شي انا كاع ما طالع ليا لا يوتيوب لا والو، كنت معاوناك، نعاونك بال partage ب j'aime مني كنت يلاه قلتي بسم الله، مني كان عندك الضحكة البريئة اللي كانت عندك، كان كنعاونك، وكنتي قلبتي، انت قلبتي حتى على الناس اللي دعموك، انت كتقولي لهم غنديكم السبيطار، غنديكم هادي، غنديكم هادي. ها انتم، ها هو التقليد هذا ولا طاطا ولا. المهم حزه وزيره كما يقولوا، ها هي الخفيفة. المهم شيماء ملي كنا كنحماقو بيك واحد القطعة غادي ملي كنا نتبعوك هاد الدرجة، كيقول لي ولادي كيما كاينه ما كتحبيهاش، حيت انت الضحكة البريئة اللي كتضحكي، عارفه انت بريئة، انت كتهزينا، ولكن ملي دخلتي في هاد الشيء اللي دخلتي فيه، غنقول لك انا ناصح، انا راه غنكون بحال امك ولا حتى لجداك، ناصحه لله. دخلتي حاجة تاع السم، ملي كيدخل بنادم حاجة تاع السم هو بروحو كيولي مسموم وكيولي يصير فيه اكتئاب. هاد الحاجة ما تكونيش عندك تجارب وما عارفاش، مازال اللي عنده التجارب كيتفك، ولا ما عندك تجارب كيوحل، كيولي غير يخمم ويفكر وكيقول لك علاش هاد بنادم دار هكا، علاش هاد بنادم، علاش هاد السيدة دارت هكا، علاش هاد السيد دار هكا. ولكن ما تكون عندك حل، ما عندك ما ديري بحالتي، طاح واحد كانوا يقولوا مصيبة، راها مصيبة هذه. كتقولي كنتي طالعه وبغيت غتمشي لخدمتك وغتعيطوا ليك، لا ما نديرش، ما كاينش. نقول لك واحد الكلمة، ما كاينش شي حاجة نضحي على الراجل ولا يكون عنده مال قارون. انا عطاني الله قريت، وصلت واحد المستوى، الله سبحانه وتعالى كتب لي الله واحد الحويجه زوينة، كنت شبعانه، ملي كنت شبعانه ديك الحويجه شبعانه بيها، لكن ما خاصني حتى خير وعندي علاش رجعت. كان تزوجت راجل وخرجت الوجه، لكن عندك علاش ترجعي؟ قال كتاب الله الولاد عندك باش تهزي ولدك ولا بنتك. حتى اختي الرجال عندك تما الرجال ما كانش السوق 100% ما كانش السوق. كان المرأة كتحبهم من قلبهم خالص يخرجوا عايزين. وكاينه اللي كتكون شريره، هذيك هي اللي كيولي داير لها الف حساب، اللي كتكون خايبة وشريره. ولكن راه ما كتكون شريرة هذيك السيدة حتى كتكون دايز عليها محامي، دايز عليها عذاب. بحال دابا انت غتخرجي كي كنتي نهار الاول، شفتي ديك البنت اللي كتضحك ديك الضحيكه، مستحيل. واخا تضحكي وعندك les amis ديالك وعندك الناس متبعينك وعندك كلشي، ولكن مشى ديك الضحكة اللي كانت بريئة كتخرج من قلبك خالص، وكنتي ما عندك لا مشاكل، ولا عندك المشاكل ديال الفقر. المشاكل تاع الفقر راه كيما قلتي انت، الفقر ماشي عيب، الفقر راه كي الله سبحانه وتعالى كيبغيه الله، كيعطيك واحد الساعه، واحد الساعة كيعطيك الله. ملي كيغنيك الله كيغنيك واحد الساعة، وملي كيبغي يفقرك كيفقرك واحد الساعة. ولكن اللي هو خايب وهو زين هو داك الشر تاع بنادم، وداك الخبث وداك السم وداك الفعيل. وحتى غدا اليوم القيامة ملي كيتبعت بناتهم وما كتبعوش، راه داك الانسان اللي ما سامحكش راه والله ما تشوفي تسمي الزنك الا ما سامحكش. راه الحيوان داك التالي حيوان، مشاش ولا كلاب ولا تقتليهم بدون ساعة ولا تسدي عليهم ولا تخليهم جيعانين ولا تقرفسي عليهم، راه تما غدا اليوم القيامة راه كيحميهم الله، يحييهم الله سبحانه وتعالى، لا البهيمة ولا اي حاجة. كتقولي واش كتسامح هاد السيد وما كتسامح، حتى هو ما تيسامحش. لا ما عرفناش اش بيناتكم، ولكن نتوما ما كاينش شي زواج الصراحة بحال هكا، يعني عاد زواج شي شنو ديالها كان بحال هكا. او غير بنادم كيتزوج داك كيتطلق بغى يولي عنده مشاكل، ما اختي انت باقا شابه، يلاه قلتي بسم الله ويلا وجاب لك الله خدمة ومشيتي وصلتي العالمية، الناس راه كاع ضربوا العالمية وضربوا وترقصوا وتعذبوا وبغاو يمشيو، وكاين اللي قرا وتخرج وشد ديبلوم والله ما شافها، كاين اللي باقي كيدور وانت جابها لك الله. راه الله يعني كيحبك، عطاك واحد النعمة باش تعيشي. باش انا تمشي نبقى نتبع انا نتزوج، واش خليتها من بعد نتزوج حتى نكون عندي انا علاش نحط يدي، ما يبقاش يقول لي لا اي واحد يقعد يكوماندي فيا ولا تنفخ عليا ولا يقول لي انا راجلك خاصني نكوماندي فيك، انا راجلك خاصني نكوماندي فيك. هي كوماندي فيك مأدب، ماشي كوماندي فيك هو كيعذب فيك. هادشي اش كنقول، والله يدير لك تاويل خير. اش نقول لك، الله يامر ربي يدير لك تاويل خير. كتبقاي انت يا بنت بحال بنتنا، ما غادي نقول لك على الخير، وحنا نقدروا نثقوا بك انت. ها نقول لك علاش نثقوا بك انت، لحقاش انت صغيرة وبريئه، ماشي شي وحده دات في الايام وجات في الايام دارت معها 50 ومدات وعاد خرجت تشكي، هذيك عقلها. انت باقي الله قلتي بديتي الله بدات كتحيد فيك تهني من المراهقة، تحطي في حاجة اللي ما تصلحش فيك بنيتي. والله يدير لك تاويل الخير، حنا كندعو معاك الله يدير لك تاويل الخير. وانا راه من المعجبين ديالك. الا شتي انت هاد الفيديو في اليوتيوب كتب لي شي commentaire، والنصيحة لله، انا حيت مرا كبيرة كنصحك لله. قالوا كما تتكلم هذه الفيديو غديوه زوينة هادشي كيحمقوا عليه الدراري والله العظيم. مازال ما بقى كطيبوا كاع الفيديو كله كيبداو يتشرفوا. المهم انا نصحتك شيماء، نصحي بنيتي راه النصيحة لله، ما انا والله العظيم ما كنحماقوا عليك. وكتبقى فيا دابا امك مسكينه، امك وباك اللي هازين لك الهم، كانوا فرحانين بيك، قالوا بنتنا خدمت وطلعت وسهرت، شتي درتي ليهم كبر من وجهك زربانه باغا تزوجي. غادي دابا بحالتي المشكل هاتي كنا حكيم ومحامي ماشي بقى بنادم ما تزوج عام ما تزوج عامين، كنقولوا ما حاكم يلاه جيتي بسم الله وجيت. الله يدير لنا الخير. المهم انا راه قاعدة في لافو، ها صار حوايج لافو. السلام عليكم. Bye bye. نتمنى.